انا من النوع ديال الناس اللي كيكره يدير déodorant، ما كرهتش شي حاجة اللي تكون طبيعية. déodorant كان شحال هادي، اما دابا تقدري تصايبي déodorant غير في الدار واللي يبقى شاد لك اكثر من déodorant، وعاد غادي يصفي لك المناطق الحساسة ويبيضهم لك. اجي نوريك كيفاش ديري، تبعيني. كنحتاجو الشبه، كنشدوها كندقوها مزيان حتى كتولي غبرة بحال هكا. كنشدوها كنصفيوها، طحنوها غير بالقلب واش قلب حتى كتولي بحال هكا، كتولي بحال ال force. كتشدي المسك كتحكيه مزيان حتى كيولي حتى هو بحال هكا بحال الغبرة. كتشدي الماء ورد اولا الماء زهر كتكبيه عليهم. ما هادشي فكرني بحال فاش كنت كندير غريبة. المهم زدت شوية ديال la crème، كانت عندي اي كريم عندكم ديروها، وكذا هو ال résultat كيكون بحال شي كريم شوية قاصح. واه على ريحه فيها كتحمق. اخباركم واخا غسلت يدي وعاود باقا فيا الريحة ما بغاتش تزول. واللي جرباتها ما تنساش تقول لي كي جاتها، وإلا عندك اي تساؤل على الجمال ولا على الشعر ما تنساش تقوليها ليا في commentaire، وانا غندير فيديو على ودك. bye bye.